ثاني شيء بدي وجه الاهالي اللي موجودين هون، مش بس برماش والضيعه اللي مجاوره اللي بعدهم صامدين هون، بنقول لهم نحن ما عندنا خيار الا نضل هون، لانه اذا تركنا ارضنا ارضنا رح نخسرها. فنحن خلقنا هون وكبرنا هون وترعرعنا هون ورح نضل هون ورح نموت هون، فلا سبب نحن رح هذا خيار قرار نهائي وحاسم بالنسبة لنا. ما رح، ونحن صامدين، نحن وياهم، نحن وياهم قاعدين هون وحدهم، وعم نعمل كل جهدنا دائما تنقدر نأمن كل احتياجات الضيعة. الاحتياجات المعقولة للصمود وللثبات. رئيس بلدية رميش السيد حنا العميل، بدي اتشكر هيدي المشاركة وبنقول لك الله يقويكم فعلا، الله يحميكم. صح، والله يحميكم. وبنعرف قديش الاوضاع بالجوار عم بتاثر على رميش، مثل ما ذكرت حضرتك بالبداية انه هاي الرميش ما عم يقدروا حتى يطلعوا من البلدة. شكرا لك. شكرا لكم، شكرا كثير، وسلام لكل اهالي البلدة. شكرا.